Salam alaikum, bonjour, j'espère que vous allez bien. Alors, comme vous voyez ici, je viens avec une nouvelle recette. Il y a des ingrédients. Alors, بغيت اليوم ندير واحد لابيش بويسكون ما حناش بزاف بعاد على راس العام. alors اللي تحب تتعلم ولا اللي يجي بخاطرها دير هاد لا غوسيت وترد لي الخبر باسكو elle est super facile à réaliser. Sans four. هاد لابيش c'est sans four. فوالا الوغ هنايا نحتاجو زوج بيضات. هنا كاس سكر ما يكونش معمر انفيرون 70 غرام. هنا اوسي لا فارين واحد 80 غرام. وهنايا شوكولا ديسير اللي يكون عندكم باش ديروا به الكاطو. هنا كاين 200 غرام، انا نستعمل 180. الزبده اللي تكون عندكم فوالا انا خليتها برا طومبيراتور امبيون تاع الكوزينه. نرفد منها 50 غرام. لا لوفير شيميك يفو با ديرو بزاف، ديرو او موان 7 غرام. هذه فيها 11 غرام. وي هذه فيها 11 غرام، انا ندير غير 6 دمي. و اون بواط دو ياغورت équivalent de 2 cuillères à soupe, 2 cuillères 3 cuillères à soupe تاع yaourt avec goût ananas fraise اللي يكون عندكم. واللي ما يكونش عندها الياغورت تعمل غير لا كريم فريش. فوالا الوغ هنا دروك نمشي ندوب الشيكولا افيك. الوغ هنا راني فتت الشيكولا هنايا او مورسو كيما راكم تشوفوا. غادي هنايا الزبده ندير واحد 50 غرام تاع الزبده. انا هذه كيما قلتلكم خرجت ليها باين. الوغ ماشي ريها فوالا شو كيشريها تزول خفه. الوغ نقول لكم انا عندي عيني هي ميزاني. فوالا ديو تعبروه سي بون 50 غرام. باش تجيكم الشيكولا تاعكم مليحه خاصكم توجور تزيدوا لها واحد نص معلقه ما بارد. نحطها دروك. الوغ هاودي الشيكولا افيك الزبده اللي دابت. خاص نخلطو غايه ميلونج دونك الدعوه عاده سخونه كوم سا ما يقعدناش هذيك الشيكولا يابسه. فوالا نحطوها دو كوتي. شوفوا خاصها تولي تبريي. شوفوا كيفاش ولات. الوغ انا نحطها دو كوتي. فوالا ونجيب هنايا زوج بيضات. بسم الله. والسكر اي جو ميلونج. ما خاصنيش الليكيد تاعي يبيض، سي جوست جو ميلونج هكا باش ندوب هذاك السكر. فوالا الوغ نزيد عليه لو ياغورت بو اناناس. ها جو قلتلكم 3 معالق. شوفوا هنا وحده زوج فوالا 3 يدمي. فاصون راه ليكيد بزاف ولا كريم فريش تكون شويه عائده على هذه. فوالا ودروك هذيك 50 غرام تاع لا فارين افيك نص باكي تاع خماره شيميك نحطها انا نصفيها باش ما ديريش لي غرومو. فوالا et je mélange. شوفوا لا كريم بدات تعاد باسكو درنا لا فارين. ودروك نزيد عليها الشيكولا فوالا اللي ذوبتها مع الزبده. اللي تحب دير ريجيم ما ديرش هاد الكاطو سينو الريجيم تاعها كامل يروح. تكون دير ريجيم كامل يمشي. الوغ ليسونسيال نخلط كل شيء هكذا. لا كولور ولات شويه كلاغ
على اللي كانت غير الشيكولا بوحدها. الوغ كيما راكم تشوفوا الليكيد كامل راه تخلط. فوالا لا فارين اي تو، وخاصها تكون هكا ليكيد باش تجيكم لا بوش فرخه من الداخل. الوغ غادي نجيب المول اون سيليكون. اي فوالا ها هو دا لو مول اون سيليكون. الوغ كي غادي ندير هاد لا بوش كيما قلت لكم او ديبي في الميكرووند نستعمل المول اون سيليكون. غادي ندهنو دروك بالزبده. ها هو دا المول راني دهنتو، ودروا نجيب لاباط ديالي تكون هكذا جاريه كيما راكم تشوفوا. ها هو دا راني حطيت كلشي هنايا في هذا لو مول كامل لاباط ديالي. صاصاي نديرو بالمعلقه هكا باسكو هذا سيليكون ولا بات سيليكون اون فيت غادي يقبض راسو، ولا بات جاريه. غادي نحطه في الميكرووند 7 مينوت ونخرجو. فوالا ها هو دا الكاطو، شوفوا كيفاش ينحل. فوالا المول ينحل غايه الغايه تاع السيليكون. طاب 7 دقائق في الميكرووند، ودروك نسيي نحي الكاطو بشويه بشويه باش ما يلصقليش. هو نورمالمون ما يلصقليش. فوالا ها كيما راكم تشوفوا راه سخون خارج منه الفوار. فوالا هذا هو الكاطو تاعنا، وغادي نزوقوه باش نديروه اون بوش. هيا ديال لا بوش تاعنا راها بردت، ودروك راني ماشي نعملها ماشي كلاصاج. هذه سي جوست الشيكولا تاع باش نديرو بها الزواق تاع الكاطو. فوالا الوغ هذه واسم فيها الشوكولا، معلقه تاع لا كريم فريش، ومعلقه تاع الزبده. فوالا ماشي حال كلاصاج فريمون شارجي. فوالا شوفوا هنا راني درت الشيكولا فوق لا بوش تاعي، ودروك راني ماشيه نوري لكم كيفاش غادي ندير الزواق تاع لا بوش كيما تاع لي ماغازان. اشن هو انا غادي ندير واحد لا كريم تاع لا بوش ادوي. شوفوا الي جوست تري تري ديليسيوز. غير شوفوا هاد لا روسيت وردوا لي الخبر. الوغ انا ما ندير لا زبده لا عمار بوزوار، انا ندير ماسكاربون افيك نستلي. فوالا سي تو. الوغ هنا الماسكاربون انا هنا عندي نورمالمون سي 500 غرام، مي ما غاديش ندير 500 غرام، غادي ندير واحد 3 كويير با بلوس، خاطر راني ماشيه غير نزوق. هادي ديروها وردوا لي الخبر. فوالا شوفوا. والثالثه ما تكونش معمره بزاف، ما ندير لا سكر لا والو باسكو لا كريم كونسونطري نستلي ديجا سكري. الوغ هنايا ندير عيني هي ميزاني، كيشوف بلي راني حطيت ماكسيموم جاريت. فوالا دروك جو في تو با ميكسي، غادي نديرها في لاباري باش يتخلط لي غايه الغايه الماسكاربون افيك لو لي كونسونطري. نعاود نولي هيا راني عملتها في لاباري تخلط لا ماسكاربون افيك لو لي كونسونطري. غادي نزيد هاد المعلقه صغيره تاع الكاكاو، نخلط كلشي باش شوفوا كيفاش جات. هيا دي درت فيها شويه كاكاو، شوفوا جات عائده الله الله. الو غادي ندير لا كريم تاعي هنايا في لادوي. اختاريت هاد الشكل وباش نزوق لا بيش تاعي. وهي بيان لو كان ما تعمروش لادوي تاعكم كومسا تتحكموا فيها، خاطر لو كان تعمروها غادي تحصلوا باش تخرجوا الليكيد كوا لا كريم اللي تكون عندكم لداخل. الوغ دروك راني ماشيه نبدا نزوق.
انا نحب نعمل توجو حزواء عشوائي، كي تجيني في راسي نعملو. شي با لا فهمتوني. سي كوم سا. فوالا نمشي كامل هكا. دوك نعمل الجهه الاخرى اوسي. اي فوالا، هيا دي لابيش تاعنا تاع اليوم. شفتوني كيفاش زوقتها؟ فوالا جات مانيفيك. شوفوا هذه ما تقولوش طابت في الميكرووند كي تشوفوها هكا، مي صدقوني في الميكرووند خليوها 7 مينوت كيما وريت لكم كامل لي زيتاب. الوغ جاسبر تكون عجبتكم هاد لا غوسيت ونقول لكم على بروشين.